الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمنا زعيم الجزائري، الله يرحمه. نتمنى كان كيما يكونوا من الجزائريين يكونوا كيف بلاصتو، يكونوا كيما خدم صالح، يكونوا واقفين من الوطن الشهداء. نتمناو ولاد الجزائر. بارك الله فيك. استغفر الله.